مريم ايش بدك؟ نور بيتين هاي
خالد يا خالد الفوتو هي تصور محمود الفوتو مع صغيرات سلمان هاي تفضل يلا ايش هذا بتذبح له يا خالد تفضل ايش من هون بعد خليها تشوف مرات صور نور ايش اشوف هنا فاطمه الله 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 يلا الماء ممكن تعطينا كلمة العربي؟ منورتونا يا رب نكون اسعدناكم. انا محمد سلام فنان عرايس من القاهرة. عايزه اشوف واحده ممكن تعطينا كلمة المهرجان؟ اولا انا سعيد ان انا موجود في مدينة الثقافة، وبدعوة طبعا من إدارة المهرجان، وتحية طبعا عظيمة وتقدير واعتزاز بوجودنا كمشاركين في هذا المهرجان كفرقة كيان ماريونيت مصر للعرائس، وفيها فنانين عظام زي الاستاذ محمد لبيب، محمد سلام، محمد شبراوي، واحنا كنا في ضيافة المهرجان بنقدم حاجة ليها علاقة بالروح المصرية والفولكولور المصري. مرحبا. وتشرفنا طبعا بكل فنانين العرائس والمبدعين، ومبروك عليكم الصرح العظيم اللي موجود ده. مرحبا بك عايش. ممكن تعطينا كلمة المهرجان؟ والله انا مبسوط ان انا في تونس، ومبسوط ان انا في مهرجان قرطاج. يعني دي اول مره احضر مهرجان قرطاج، ولكني جيت على مهرجان نابلس اكتر من مره، ولكن في استقبال كويس، في تنظيم كويس، في عروض كتير كويسه من جميع انحاء العالم. فالله يسعدكم ان شاء الله، موفقين ودورات اخرى عديده ان شاء الله. شكرا. ممكن تعطينا كلمة لإدارة المهرجان؟ شكرا لمهرجان قرطاج العرائسي الدورة الثانية، جهد مشكور ومثمن للهيئة العليا للمهرجان. هو مهرجان عربي جميل بيجمع كل العرب وكل الجنسيات الأخرى من العالم. أنا مبسوط إن أنا موجود السنة دي بصفتي باحث مسرحي، وموجود في اللجنة ندوة المسرحية، وطبعا مشارك مع زمايلي الفرقة المصرية. أنا مبسوط إنه بيسير على خطى محترفة وجيدة، وكل الشكر للأصدقاء العرائسيين التونسيين، عياد والأسعد وسلامي ومحمد علي، وكل الناس اللي على المجهود الكبير، والست رماح وكل الهيئة، وحسن المؤذن، وكل الناس. صراحة مجهود ضخم محترف يستحق الإشادة ويستحق التقدير من العالم كله، لأنه مهرجان محترف ومهرجان عظيم. شكرا. مرحبا. جيبك هيك هز عينيك.